ها انت شوف كيدور مسابق معاه. ها انت شوف شوف، انت اخوان سمع معايا، واحد l'ambulance جايه. شوف انت، ما بقاش انا نسول بزاف مالها، علاش زربانه، فين غادا. ها انت واحد تابعه باغي يلصق فيها، مسوقيش فيها انا دابا. هذا شنو هاز، علاش زربان، فين غادي، خاوي عامر. هذه مساله، شوف انا كسائق هذه مسالة بعيدة عليا، شنو هاز هذا ولا. نعرف حاجة واحده، كنسمع l'ambulance جاية مورايا كنعطيها الطريق. ها انت la sirène كتسمع منين وبنادم كيبقى واقف، خاصك تصالح فيها. علاش؟ شوف ها انت شوف كيدور مسابق معاه. ها انت شوف شوف دابا هادي ديال الكسيده، كون دخل فيه ولا ضرب شي واحد غيقول واد صحاب l'ambulance ات كيطيروا. ولا راه خاص تعلموا واحد المساله، l'ambulance نعطيها الطريق ونبعد منها ونوقف، نوقف نخليه يدوز. انا شنو تابعني يا صاحبي؟ واحد صاحبي كيتسابق مع الوقت صاحبي. نديرو مثلا دابا غادي يوصل مثلا المستشفى ابن رشد في واحد 20 دقيقه، وهذا ممكن ذاك الوقت يزيد. راه كل ما تعطلتي في الطريق ممكن ذاك الوقت يزيد. هذا غير كل طوموبيل غادا عندك شي واحد 30 ثانية، راه غيولي في عوض ما يدير واحد 20 دقيقة كيولي يدير 25 دقيقة وما يزيد عن ذلك. كاين بعض المرات اللي كتولي ضارب واحد 20 دقيقة غير بسبب ال retard في الطريق. تحياتي لكم الاخوان، وراه دائما كنحترموا قانون السير ملي ما كتكون عندنا حتى شي حاله. الله يسهل على الجميع، ودائما افتح خط الوسط. تحياتي لكم.